السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو درتو خصيصا للناس اللي مهتمين بالمشروع الخاص، الناس اللي كيقلبوا على مدخول اضافي في وقت الفراغ، بغا يستغلوا وقت الفراغ ديالهم وبغا يديروا شي نشاط تجاري اللي يزيدهم مداخيل اضافية. كاينه واحد الفرصة رائعة بالنسبة لكم، الا كنتوا بغيتوا تعرفوا معلومات اكثر تواصلوا معايا في الخاص. كنتي خدام ولا كتقرا، ما قادكش ال salaire، بغيتي تزيد المدخول المالي ديالك في الوقت الفراغ ديالك، وبغيتي تتعلم مهارات بالخصوص في المجال ديال التجارة الالكترونيه، ال e-commerce، وكتقلب على شي منتوج اللي يكون جد فعال وعن ثقة للناس اللي كتعرف، وبغيتي تسوقوا في جميع انحاء العالم، تواصل معايا في الخاص. عندي لك واحد الفرصة رائعة جدا اللي تقدر تطور بها المهارات ديالك معنا، وحنا مستعدين اننا نعاونوك ونساعدوك حتى توصل للاهداف ديالك. تواصل معايا في الخاص وغادي ن partager معك الفكره. تحياتي. اللي كيعشق الحرية مرحبا به، راه الحرية لا تباع ولا تشترى بثمن. تبارك الله عليكم، ونخليكم مع هذه الاجواء الرائعة في هذا المكان الرائع.